قلب اللوز. اللي حبوا يشوفوا تشيشه تاع القلب اللوز، pardon، la voilà، قلب لوز، قلب اللوز، pardon، la voilà. دوك نسي نقيها شوية parce que كيما كنتو تشوفوا كاين تاع الميزان راهي تجي هكذا، كاين بزاف اللي يعرفوها. donc نديرو معاكم la préparation. قلت لكم التشيشه تاع القلب اللوز تجي بالكيلو، ما تجيش فيها la. راني عاودت وليت معاكم باش نديرو la recette تاع القلب اللوز. لهاد القلب اللوز راني كنت وريت لكم déjà التشيشه ديالو tout à l'heure في les stories اللي جازو. قلت لكم باللي التشيشه لازم تاع الميزان وليس هذيك تاع les autres marques. voilà، donc درت ثلاثة هادوما كيسان ولا ramequin ولا على حساب الكيل ديالكم، كنت درت، pardon، كيلة ونص تاع le sucre. دوكا je vais mélanger très bien comme ça. نخلطو très bien le sucre. شوفوا، كاين بزاف اللي راح يقولوا لي لا نستعملوا le pétrin. دوكا بعد ما راني خلطت très bien هذيك التشيشه و le sucre، دوكا راني رايحة نفرغ هذه الدهان ديالي اللي هو زبده. راني فرغت الدهان ديالي، نص كيله تاع دهان. دوكا نبدا نخلط وراح تشوفوا la façon كيفاش راح ندوب. كنت قلت لكم باللي اللي حبت تستعمل le pétrin ما فيهش احراج، تقدر تستعمل le pétrin، تقدر juste. ودوك نكملو bien sûr نديرو قرصة ملح. شوفوا، قرصة ملح راني حطيتها دقه، ونكملو ودوك نعاودو نولو نوريكم la fin. كيما راكم تشوفوا، après ما كنت درتو هكاك ربع ساعة، 20 minutes، كنت خلطتو très très bien. شوفوا كيفاش راهو يتفتت. واش ندير دوكا؟ كنت حكمت هذاك le bol ديالي اللي كنت كيلت فيه، on va dire le bol عمرته presque ما زهر. après كي قعد لي un quart كملت له ما هذا الدهان اللي راكو تشوفوه من فوقه. دوكا نبدا غير بالعقل وندير هاد la façon. شوفوا كيفاش نخلط غير هكا، voilà، parce que c'est flou. donc شوفوا، ندير غير بالعقل وراح ندير نصف الكمية نخلطها. انا ما نديرش نص مزهر، ندير نص ما. نحب ندير المزهر، الكمية تاع المزهر تكون اكثر من الماء، parce que القلب اللوز يحب المزهر، و comme المزهر تاعنا ماشي بزاف فيه الريحه. donc mes amis، بعد ما درت la moitié تاع هذاك الكيل، شوفوا كيفاش تكون التشيشه تاعنا مرمله، genre le sucre هذاك ولا السكر، plutôt le sucre والتشيشه والزهر ولا تخلطوا bien. donc راح نخليها تبات لي ليله، وغدوه ان شاء الله راح نكملوا la recette تاع القلب اللوز. donc نديروا لها هكذا ونخلوها الغدوه من داك ان شاء الله، ونعاودوا نولوا نعمروا لها ونعاودوا نشربوها بهذيك النص كيله تاع الزهر والماء اللي كانت قاعده. صباح الخير عليكم. alors اليوم راني جيت وعاودت وليت معاكم باش نعاودو نديرو هذا القلب اللوز اللي كنت البارح درت les étapes اللي نبيتوه بها. donc راهو شرب هذاك le beurre و le sucre هذاك راهو داب كيما راكم تشوفوا. دوكا راح نكمل نص تاع الكيله اللي قعدت لي، donc نكملها ونعاود نولي معاكم. دوك نبدا نشمخو بلا عقل، normalement راكم تشوفوا، باش تشوفوا la façon اللي راح ندخلو الكيله هادية، genre نفلوه ما نعجنوهش surtout pas. genre بصبعتين يديكم vous mélangez هذا باش يقعدنا toujours مرمل. نخلط معاكم ونعاود نولي. شوفوا كيفاش راهو بدا ياخذ القوام تاع القلب اللوز. et voilà، شوفوا بعد ما كملت الكيله هاد نص كيله، pardon، تاع الزهر والماء. donc شوفوا كي نرفدو كيفاش، et en même temps كي نفتلو راح يتفتح. كي ترفدوه يكون كتلة وكي تطلقوه. يكون مرمل، تما ما يكونش معجن. شوفوا دوك je vais le placer في البلاطو ديالي. Bien sûr, je vais tartiner et voilà, le plateau تاعي راني درت له سمن كيما راكو تشوفوا، دهنتو كامل بالسمن. كاين بزاف اللي تغلبها la quantité وتقول لي la première couche نديرها اكثر من la deuxième. انا واش نقول لكم، قسموا هاد le mélange تاعكم en deux هكا باش تعرفوا شحال راح تحطوا، و bien sûr ديروا اللي راح تحطوه le dernier plus que le premier. Donc هكذا باش يجيكم القلب اللوز تاعكم بالطبع والشان. Voilà les filles, j'ai bien étalé la première couche كيما راكو تشوفوا. Bien sûr, à l'aide de la coupe-pâte هي اللي عاونتني، j'ai bien lissé. دوكا نحط la farce ديالي. كيما قلت لكم، كنت حمرت اللوز بالقشور ديالو، راح نرحيه ونديرو كامل في هاد la surface. Après نزيد la deuxième couche. شوفوا البنات، راني درت كامل هذاك اللوز على la surface. Bien sûr لحقوه كامل الطراف باش تجيكم الحبه بالطبع فيها كامل اللوز. Et voilà les filles، راني كملت القلب اللوز، درت la deuxième étape. كيما كنت قلت لكم، ننصحكم برك ما ترموش كامل هذاك le mélange اللي يكون عندكم هكذا، باش الا استخصيتو باش تحطوا في les côtés ولا ما راحش تقعدوا تقولوا كيفاش نديروا، ومن بعد هذاك اللوز يلصق لكم في السميد et tout. Après تحصلوا كيفاش تجوزوه وراح يتخلط لكم السميد باللوز هذاك. نقعد نبدا je lisse ونشوف وين قعدوا لي les trous، هكذايا نكمل بعقلي. Donc بالكو بالكو ديروا كامل le mélange تاعكم، حطوا غير بالعقل. كي كملت انايا كنت قسمت على حسب السمن ديالي باش ندير la dernière étape وندخلو لل four à 180. ال four تاعكم يكون مسخن بنص ساعه من قبل هكذا باش كي تدخلوه يكون déjà سخون. قلت لكم دوك ندوز السمن. Coucou les filles, alors كنت درت هنايا deux bols اللي يرفدوا لي 200 غرام للواحد، تسمى 400 غرام de sucre، وراح ندير ربعة هكذايا، تسمى 800 غرام تاع الماء. وكي يغلى لي هذا le sirop نرميلو 200 غرام تاع الماء زهر. هذا le sirop اللي نشربو به القلب اللوز. Et voilà، الشربات تاعي راهي واجده. راني حنزيد الكيل تاع المزهر. كي تكون برك هكا واجده ونفرغوا لها الكيل تاع المزهر ونخلوها. Après كي يطيب لنا القلب اللوز نعاودو نولو. دوكا الشربات تاعي راهي واجده، نزيد برك نحركها ونخليها تبرد لي وحدها. Donc باش تسقوا القلب اللوز لازم القلب اللوز يكون سخون والشربات بارده. نخلوها تبرد ونعاودو نولو après ان شاء الله. البنات، القلب اللوز تاعي راهو محمر طايب. شوفوا très bien les côtés، ما يكونوش roses، ما يكونوش dorés، ما يكونوش محمرين normal normal، يكونوا bien محمرين ما باش حتى تعرفوا بلي راهو طايب très très bien. دوكا بسم الله نبدا نشرب فيه حتى البنات تولوا تشوفوا الشربات راهي من الفوقه قعدت لكم لتما. Je dois arrêter باش ما يتحرحرليش لداخل في السنيوه، d'accord؟ ماشي تفرغوا كامل الشربات، نفرغ بالعقل الشربات حتى تولوا تشوفوه هكذا. دوك انا على بالي راح يزيد يشرب، كيما راهو يشرب منا راح يشرب منا، mais après حتى تولوا تشوفوا الشربات ولات لكم هكذا من الفوق، je dois arrêter carrément parce que لتما لو كان نزيد فوق الشربات راح يتحرحر لي في السنيوه. شوفوا راهو déjà هنايا نشف، راح نزيد له. انا مور ما كنت سيحت un bocal تاع الشربات، واش ندير؟ ما نفتحش مع الاول حتى مور ما نفرغ باش نفتح ونزيد له الشربات، parce que دوكا راح يزيد يشرب لي. ماشي نفرغ direct، plutôt ماشي نقطع باش نفرغ، non، انا كيما نخرجو برك نفرغ له après باش نقطع. هذه astuce باش تعرفوا بلي زاد. انا تاني عاود رجعتو مادام le four سخون. هذه لازم مور ما نحط الشربات تاعي نعاود نرجعو le four ديالي باش هذيك الشربات، c'est-à-dire تشرب bien في هذيك التشيشه وهذاك القلب اللوز، تدخل bien, elle pénètre très bien هكذا شي. Après 12 heures باش نقطعوه ان شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette، وان شاء الله اللي جرباتو تبعت لي la photo. انا كنت حطيت لكم déjà la photo تاع القلب اللوز، وان شاء الله قلت لكم اللي تنجح لها تدعي لي بالخير برك. Merci beaucoup, à bientôt.